اذا نشوفوا اميمة من مدينة الدار البيضاء. صباح الخير اميمة. اميمة، اميمه. الو، انا معك. صباح الخير اميمه. صباح الخير. كي صبحتي؟ بخير؟ الحمد لله، لاباس، انت كي دايره؟ الحمد لله، بارك الله فيك. مرحبا بك اميمه، شنو الشهيوه اللي غتعطينا اليوم؟ شكرا. هذا واحد الكاطو صغير، في المقادير ديالو ربعة البيضات، اصفر البيض. بلاتي، اربعة ديال صفر البيض، ايه. و لا، ابيض البيض ديالو كنحتفظوا به، غنحتاجوه من بعد. اذا الابيض. وربعة تفاحات خضرين محكوكين. كنحتاج قشرين. اربعة تفاحات محكوكين. اه. ايه. كنخلطوا هاد اصفر البيض وكاس سنيده، كنزيدوا عليهم هاد الثلاثة كلهم، كنخلطوهم ونزيدوا عليهم علبة ديال الحليب مركز محلى. ونزيدوا عليهم علبة حليب مركز محلى. اه، كنخلطوا هادشي كامل وندير الفران ما بين ربع ساعة حتى لنص ساعه. كنخلطوه ومن بعد شنو كنديروا؟ كنزيدوا عليهم حليب مركز محلى. ايه، ومن بعد؟ صافي، كنكونوا حنا درناهم في واحد ال moule وكندخلوه الفران ما بين ربع ساعة حتى نص ساعه. ما فيه لا دقيق لا والو، ما فيه لا؟ لا، ما فيه. ولكن كندخلوه ال moule، يعني بحال الكيك. اه، بحال كيك. ايه، ومن بعد؟ فاش كيخرج شحال كنخليوه في كنديروا ليه الفران اميمه؟ ما بين 15 دقيقة حتى 30 دقيقه. ما بين 15 ل 30، يعني على حسب الفران. ايه، ومن بعد فاش كنخرجوه؟ من بعد كنخرجوه كناخذوا crème chantilly، كنزيدوا على داك ابيض البيض باش ما يضيعش حتى هو، نطربوه حتى يطلع بحال شحال المعرض. ديال ال crème chantilly؟ اه. شحال ديال ال crème chantilly تقريبا؟ كتباع هاد العطاره ب 13 درهم. لا، زعما يعني نشريوها؟ اه، كلها نشريوها. باكيه. نشريو باكية ديال crème chantilly كامله، نستعملوها، نزيدو عليها البيض ديال البيض. اه، نتاو نستافدو نطلعوه مورانك ونخلطوهم بجوج ونزيدو عليهم هذاك الكيك. مع الكيك تكون باقا سخونه، كيذوب صافي وكتدخل الثلاجة حتى كيبرد ال moule، كتدخل الثلاجة وكتقدم باردة. اذا واضح اميمه، شكرا لك، شكرا على تواصلك معنا. اذا كما سمعتوا، نعاود لكم مقادير ديال اميمة حيت شوية كتهضر بالزربه. اذا قالت كتاخذ اربعة البيضات، كتاخذ الصفر ديال البيض ديالهم والبيض كتحتفظ به. هذاك اربعة صفرة البيض كتزيد عليه اربعة تفاحات محكوكين، زائد كاس ديال السنيده وعلبة حليب مركز محلى. اذا كتخلطهم كاملين وكتشد واحد ال moule، كديروا فيهم، يعني كديروا في داك ال moule، كتدخلوهم في الفران من 15 حتى 30 دقيقه. من بعد كتاخذ علبة ديال crème chantilly كامل، كتزيد معاه داك ربع البيض ديال البيض اللي بقى لينا، ومجرد ما كتخرج الخليط من الفران تيكون سخون، كتحط الخليط الاخر ديال crème chantilly وبيض البيض فوق منه باش كيمتص داك الخليط، ومن بعد كتدخلها الثلاجه، وبالصحه والراحه.